سوريا موضوع صحيح انه موضوع جانبي، لكنه مهم اذا اخذ في الاطار العام. الاطار العام انه لماذا يثار موضوع سوريا واعمار سوريا، ولماذا محمد بن سلمان يطلب منه ترامب ان يعمر سوريا. انا سئلت هذا السؤال عده مرات وقلت ما في حاجه اسمها اعمار سوريا. سوريا مدمره ولا تستطيع الان، لا يوجد فيها من الامن ما يسمح لك أن تنفق ريال في الإعمار. ما تقدر تمشي تريلة علشان تبني بيت، فضلا عن أن تعيد إعمار سوريا. بعدين إعمار سوريا يكلف كم؟ يتكلف نصف تريليون تقريبا. وين نصف دولار وليس ريال؟ وين ابن سعود أصلا محمد سلمان خلصت فلوسه على أمور كثيرة. المهم، فإعمار سوريا ليس واردا، شيلوه من الصف، شيلوه من الطاولة. القضية كلها قضية أنه دليل على أن محمد بن سلمان يبارك انسحاب القوات الأمريكية بس، خلافا لما كان يظن أنه والله وجود القوات الأمريكية مشروع سعودي أمريكي إسرائيلي. الآن نتنياهو ومحمد بن سلمان يباركون انسحاب القوات الأمريكية. ألا يثير ذلك تساؤلا عجيبا؟ يعني ترامب ونتنياهو ومحمد بن سلمان متفقون على انسحاب القوات الأمريكية. ما الذي يؤدي به التفكير اللي هو هذا عكس المنطق، عكس الذي كان يتوقع أن إسرائيل تريد أمريكا في سوريا حتى تكبح جماح إيران وتكبح جماح تركيا نوعا ما، وتكبح جماح الحركات الجهادية. وكذلك السعودية تريد أمريكا أن تبقى في حتى تكبح جماح إيران والحركات الجهادية. فإذا وتركيا كذلك، حماس السعودية على تركيا أشد من حماس إسرائيل وأمريكا. فإذا لابد ما دامت مخالفة للمنطق لابد هناك تفسير آخر، لابد أن هناك تفسير آخر. ولا بد من القناعة أن الحكومة السعودية ليس لديها تحفظ على انسحاب الأمريكان. أنا لا يمكن أقبل بهذا الأمر إلا أن يكون هناك اتفاق داخلي بين نتنياهو وبين محمد بن سلمان، على الأرجح أن يكون ضرب إيران لتخليص ترامب وتخليص محمد بن سلمان. تخليص ترامب من ملفات مولر، وتخليص محمد بن سلمان من قضية خاشقجي، لأنه خلاص المنطقة كلها ستدخل في حرب كبيرة ضد إيران. وخلاص الآن ما تنسى قضية خاشقجي، تنسى كل القضايا الصغيرة، والآن التركيز على محاربة إيران. ولا بد من إقفال ملف مولر وإقفال ملف خاشقجي، وليضرب البقية رأسهم بالحيط. هل هذا الكلام وارد؟ الله أعلم، لكنه الذي لديه تفسير آخر يعطينا إياه. يعني لماذا السعودية ومحمد سلمان ونتنياهو يؤيدون ترامب في سحب قواته، مع أنه كان متوقع العكس؟ المصلحة القومية الإسرائيلية ترى أنه بقاء الأمريكان، مصلحة محمد بن سلمان بقاء الأمريكان. فلماذا يؤيدون ترامب في هذا القرار، رغم أنه القيادات العسكرية، قيادات الكونغرس، والمفكرون في الباحثون في وزارة الخارجية والباحثون في وزارة الدفاع كلهم ضد الانسحاب، فضلا عن كذلك المفكرون في دولة إسرائيل وكثير من الذين كانوا مع محمد بن سلمان يرون بقاء الأمريكان من أجل مواجهة مواجهة الجماعات الجهادية ومواجهة وإقفال الباب أمام تركيا وإقفال الباب أمام إيران. فإذا ما التفسير؟ التفسير لابد أن يكون أمرا مختلفا عن سياق ما نفكر به. أنا أقول حرب إيران، ولكن قد يكون هناك تفسير آخر.